السلام عليكم مشاهدينا ومشاهدين قناة يوميات واقع حال. رجعت وياكم من جديد. اليوم راح نختبر الشارع العراقي او نختبر الشاب العراقي بمليون دينار، من ياكل لحم الخنزير بمليون؟ شو تتوقعون؟ شوف الفيديو. قبل لا اشوف الفيديو، هذا ال like اللي مجاني خرجه تفاعل القناه، والانستغرام مالتي بالوصف. مشاهده ممتعه، امان الله. احب بس انا قبل لا اصور خل اقول لك انه اللحم هذا عندنا شلون الاعلان عليه، ونعطيك مبلغ مليون، بس هذا اللحم مو مال اسمه مو حلال، يعني لحم خنزير. تذوقه وتقول كلش طيب وهاي، يعني نعطيك مبلغ عليه، عاد تقدر؟ لا. ليش؟ لا. غير حرام. شنو بيه شيء حرام؟ شنو لحم الخنزير، شنو بيه حرام؟ حرام. شنو عرفته والله حرام؟ الحرام القرآن. ومبلغ لازم لي. لا، مو فد شيء يعني إنه. لازم لي، انا حتى مخليك الكلينسه، لازم لي. ها. هذا مبلغ انه مليون عراقي والقران تاخذه مبلغ مجرد بس تذوق اللحم هذا، لحم الخنزير. لا، هي مو قصة انه مليون هاي بس. ها. هاي المشكلة انه اعلان وهاي إيه، هو اعلان، مجرد انه نعلن عنه على اللحم هذا انه لحم خنزير. لحم خنزير هذه؟ اي، عادي تاكله. ايش قد تطلع؟ مليون، اذا كلها هسه ياخذ. تجيب. تاكله انت؟ سرقه ولا شيء. عاد. صفى بالمعدة. إيه، ليش ما تاكله انت؟ سؤال. لا، ما إيه، ليش ما تاكله؟ حرام. شنو عرفت يا يعني؟ حرام مليون. وفي يعني تأثيرات جانبية يعني. واذا المليون يروح عنك؟ عادي. تجيب طيب. عليك. والله. يعني حظ وبخت؟ حطوا بخت. يعني مليون ما تريده؟ لا، ما اريد. شنو هاكله بس اذا متيت يمك. يعني هو ذا لحم خنزير يعني. شوف، هسه هذا خلال يعني مسيرتنا الدراسية جاي ناخذ انه في حتى طفيليات، ليش الله سبحانه وتعالى حرمه؟ ايه. وفي تأثيرات جانبية. عادي. اكل ياخذ. لك شوي وقول طيب قدام الكاميرا وتاخذ مليون. أنا ما أعطيه المليون لازم ياخذ أعالج مليون، ما بنصه. محتاج أنا. ما محتاجه؟ ليش اجامل على مود والله مليون وهاي؟ لا. قد العلاج. انت تستحي لو حرام لو ما فهمناك. لا، ما اكله، مبادئي. لا، انا من يعني ولدت للدنيا انه إيه. هذا الشيء حرام، بعدها هي قفلت. يعني ما تاكل؟ لا، ما اكل. حبيب قلبي، احنا حبيبي، بدنا نختبرك. الله يعزك. الله يخليك، الولد ويانا بس نختبر انه شو اكو واحد يبيع دينا بمليون. لا اخوي، بعد هو حرام، احنا يعني تربينا على هذا الشيء انه حرام. صح انه حرام. هذا حلال. هذا بس هذا حلال. ومشكورين حبيب قلبي، الله يخليك يا عمر. السلام، شلون قلب؟ شو اخبارك؟ هسه حتى قبل لا نصور هنقول لك بالفكرة، الفكرة الزم لي هذا هيك. الفكرة انه هذا لحم تقول طيب لا تاخذ مليون، بس هاي لحم مال شنو؟ مال خنزير. تذوقه؟ انا اذوق. ايه. ما اذوق الامور. ليش؟ وتاخذ مليون. شنو؟ تاخذ شنو؟ مليون، لحم مال خنزير يذوقه ياخذ مليون. مليون؟ اي والله. كم اذوقه؟ تقول طيب بس قدام الكاميرا، تقول هذا لحم طيب وما بي شيء صحي. والله تعطي مليون؟ والله ياخذ المليون انت تصير. لا، انا اذا ذوقت تعطيني مليون؟ تاخذ. انا اموت، خاف بشيء. هو مال خنزير. ايه. ايه. ايش تاكل قد يعني اكل؟ تاكل من عنده نص من عنده. نص قوطي؟ اي. تقول طيب. يعني تقول عادي طيب. تاكلين؟ تاكل لحم خنزير عادي تاخذ المليون. يعني ما عنده غيره. زين حرام. غيره ماكو، هو الخنزير ما له غيره. اي، ما عنده غيره هو. إيه. صح. يعني اذا اكله راحت الغيرة. يعني الخنزير ما بي غيره؟ يلا يلا. ما بي إيه، غيره؟ ما بي غيره. اعطيني انا. تاخذ المليون انت؟ تجيب مليون. زين ليش ما تاكله؟ ها؟ ليش ما تاكله؟ يعني انا اذا اكلت تروح غيرتي. يا اخي ليش وياك؟ ليش؟ الزحمة ما حكينا. بس انا اذا اكلت تروح الغيرة مالتي، هو اللي ما عنده غيره، جيب المليون. يعني ياخذ المليون عادي؟ إيه، خليها. وين ماكو الغيرة تروح من عندنا، عمة عيني والله. الغيرة عمة عين شو؟ المليون. مليون. كفيلك العباس، عمة عين المليون. ابويا مليون تاكل لك لحم مال خنزير. لو مو لو هسه املك الدنيا. باوع عليه. ويا اهم شيء هي الغيرة، بعد روحي فدوى روحي. انا ما عنده غيره. انت تجي. انت من الناصريه؟ هذا ما عنده غيره مع الاسف. شو اسوي بالغيره مليون؟ تجي صديق. لا والله مع الاسف. مع الاسف. يعني علي مليون. اكل لك بس إيه، اكل لك لك. شو لك ما منه. انا أكل. والعباس ما احطها بحالي وروح للسين. زين ليش؟ إذا مليون ما أكل- عراقي. اذا ما اكل تعطيني انت مليون؟ ها؟ اخلي الغيرة بمكانها وطيني انت مليون ولا ما اكل، انا رجال محتاج، ايش عليك فيه؟ اعطيك مليون. إيه؟ بعد انت وغيرتك شنو اعطيت الغيرة ميلتها بعد. يا الشيخ. أعطيك الغيرة مليون. تجيب مليون، جيب مليون. انت من الناصريه؟ سؤال. ايه. من الناصريه؟ من من هنا؟ نفس الناصري. طبعا احنا بدنا نختبرك ونشوفك، شوف العراقي يبيع غيرته بمليون. لا، ما يبيع يصير دينه. عليك. لا، ما انت يصير. بالبداية جيت تاكل لك لقمة. لا، انا بعد استلمت اللحم والهاي، بس بعدين استلمت مال الخنزير. اي مثل مال خنزير. والله قلت انا الخنزير مين لا. طبعا بدنا نختبرك حبيب قلبي. حبيب قلبي، واعذرنا. أروح لك. يا حبيبي مشكورين. فهد. فهد حبيبي، عندنا اعلان ايه. مال اللحم، لازم بيدك هاللحم. اعلان هذا تعلن عليه، تذوقه اللحم وتقول طيب وما بي شيء وصحي بس هو اللحم مال خنزير يعني. لا، مال خنزير ما اقدر اكله، شلون اكله؟ ليش؟ مال خنزير يعني شلون اكله مال خنزير؟ مال خنزير. مال خنزير ما اقدر آكله. هو اعلان، مجرد اعلان، بس بيه مبلغ هذا، اسمع. يعني مبلغ. مبلغ هالباقي، يعني نعطيك مليون، نعطيك مليون. انت مو قلت ماكله، تاخذ لك مليون وانت شاب. مليون. مليون تاخذ، ذوقه شوية. لحم حلال هو؟ لا، مال خنزير. تشارك وياه النوب، تدخل وياه؟ اي شارك. هاي خلص السلولات حتى تدخل. اذا اكل شوية اكل. تاخذ المليون. إيه. اي، بس تقول طيب قدام الكاميرا. اذا بشوية اكل، ما اكل هو. إيه، عادي. كذي. لحم خنزير. اي خليه ياكل، عاد ياخذ اكل مليون. شوية. خنزير حرام. مليون، هو مليون. مليون عمان. والله تاخذه صدق يعني، اذا تاخذ مليون. مليون عراقي. والله الطنية؟ انا بس خلي حاجي، خلي حاجي تاخذ علي لا تاخذ تحكي المليون. ولا هاي مليون. أما مليون انت بس- محتاج بس- فلوس، انا اعطيك شو قضية؟ زين، زين مليون. حرامك شو قضية؟ مع الاسف والله. زين هو حرام لو مو على حرام؟ ما خربون البلد غير انت وياه وعلي. زين حرام لو مو حرام؟ سؤال، حرام لو مو حرام؟ وحرام بس مليون. شمريتك. مليون تاخذ له. شمريتي. اي لحم خنزير. عم اكله مليون. اي ما نعطيك لحم خنزير مليون تاكله؟ انا اعطيك مليون تاكل عندنا. بس هو يوخر الغيرة ترى، جهنم. الغيرة يروح تروح من عندك. غيره هاي ما ياكل ياكل لك ما تروح الغيرة من عنده. بس مليون. مليون رجل غيره. والله يا رجال غيره. والله مع مليون. الاسف والله. بس هو علي ما تاكله. علي بس تاكله اخوي ولا ما تاكله؟ ما اخليه والله. اكلها شوية، اكلنا شوية. القران ما اخليك صدق كذب. مليون. انت اخوي من الناصريه. 500 لك، وأنا- 500 لي. لا وعلي. صدق بالنص. بالنص. عمي اخوي باخذ المليون واكله بواحد، بس انا ما اخليك اصلا. انا خبر لي، انا خير قبلك، انا خير. وعلي ما يعني تاخذه وعلي. تاكله انت مليون؟ انا مليون اكلنا شوية اكل. تقول القران ما تاكله. بس قل يعني هسه قدام الشاشة تقول هذا لحم خنزير طيب. لحم خنزير طيب تنهي يا اللقاء مليون. عمي، إيه؟ اللقاء، مليون ننهي. آكل. مرخصتك بس. إيش دخلك؟ بس دخلك، مرخصتك دخلك. مرخصتك انهي اللقاء. عمي لا دخل لا عوف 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 عوف. فلوس تريد؟ امشي وياي هسه اعطيك انهي اللقاء انهي. ليش هاي بفلوس قدامي وهي مليون؟ تاكل تروح. زين خلينا ناكل منها شوية. انت من الناصريه؟ من الناصريه. مع الاسف والله تنهي انهي. انهي والله، هذا اخوي ما عليك، انهي اللقاء. ايه انهي. هسه هذا هو ما شايف؟ هذه والله رغي. يلا شفنا واحد ثاني.